بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أحصن بها روحي وجسدي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أقي بها نفسي وأهلي ومالي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ملجأ كل هارب وخائف. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أضعف بها كيد من كادني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أزيل بها مكر من مكر بي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أهين بها من أهانني. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله خالق الليل والنهار. لا إله إلا الله إلها واحدا ونحن له عابدون وراكعون وساجدون وصابرون وشاكرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم يا لطيف يا لطيف الطف بي بلطفك الخفي وبالقدرة التي استويت بها على العرش فلم يعلم أحد كيفية استوائك عليه. يا من كان قبل أن يكون شيء وهو المكون لكل شيء. يا من يكون بعد ما لا يكون شيء. إلهنا يا ذا الجلال والإكرام ويا ذا الطول والإنعام. لا إله إلا أنت رب العالمين وارحم الراحمين وخالق الناس أجمعين. بديع السماوات ورب العرش العظيم. اللهم أنت الخالق المقدر والرازق المدبر والملك الجليل والجواد الكريم والهادي إلى سواء السبيل. أخرجني من الدنيا سالما وأدخلني الجنة آمنا. اللهم أحينا مؤمنين طائعين وتوفنا مسلمين تائبين واجعلنا عند السؤال من المقبولين واجعلنا ممن يأخذ كتابه باليمين واجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم أحسنت خلقي فأحسن خلقي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
أحصن بها روحي وجسدي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أقي بها نفسي وأهلي ومالي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ملجأ كل هارب وخائف. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أضعف بها كيد من كادني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أزيل بها مكر من مكر بي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أهين بها من أهانني. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله الجليل الجبار. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله خالق الليل والنهار. لا إله إلا الله إلها واحدا ونحن له عابدون وراكعون وساجدون وصابرون وشاكرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم يا لطيف يا لطيف الطف بي بلطفك الخفي وبالقدرة التي استويت بها على العرش فلم يعلم أحد كيفية استوائك عليه. يا من كان قبل أن يكون شيء وهو المكون لكل شيء. يا من يكون بعد ما لا يكون شيء. إلهنا يا ذا الجلال والإكرام ويا ذا الطول والإنعام. لا إله إلا أنت رب العالمين وارحم الراحمين وخالق الناس أجمعين. بديع السماوات ورب العرش العظيم. اللهم أنت الخالق المقدر والرازق المدبر والملك الجليل والجواد الكريم والهادي إلى سواء السبيل. أخرجني من الدنيا سالما وأدخلني الجنة آمنا. اللهم أحينا مؤمنين طائعين وتوفنا مسلمين تائبين واجعلنا عند السؤال من المقبولين واجعلنا ممن يأخذ كتابه باليمين واجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم أحسنت خلقي فأحسن خلقي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أحصن بها روحي وجسدي.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أقي بها نفسي وأهلي ومالي، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ملجأ كل هارب وخائف، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أضعف بها كيد من كادني، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أزيل بها مكر من مكر بي، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أهين بها من أهانني، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله خالق الليل والنهار، لا إله إلا الله إلها واحدا ونحن له عابدون وراكعون وساجدون وصابرون وشاكرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم يا لطيف يا لطيف الطف بي بلطفك الخفي وبالقدرة التي استويت بها على العرش فلم يعلم أحد كيفية استوائك عليه، يا من كان قبل أن يكون شيء وهو المكون لكل شيء، يا من يكون بعد ما لا يكون شيء. إلهنا يا ذا الجلال والإكرام ويا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت رب العالمين وارحم الراحمين وخالق الناس أجمعين، بديع السماوات ورب العرش العظيم. اللهم أنت الخالق المقدر والرازق المدبر والملك الجليل والجواد الكريم والهادي إلى سواء السبيل. أخرجني من الدنيا سالما وأدخلني الجنة آمنا. اللهم أحينا مؤمنين طائعين وتوفنا مسلمين تائبين واجعلنا عند السؤال من المقبولين واجعلنا ممن يأخذ كتابه باليمين واجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم أحسنت خلقي فأحسن خلقي